هذا فيديو مستعجل لكل مغربي غيور على وطنه. في هذه اللحظة اللي كطيح الشتا غادي نصور لكم فيديو، حقاش ما عنديش الوقت وحتى نتوما ما عندكمش الوقت، حقاش في اللحظة نتوما اللي جالسين كتفرجوا في المباريات ومنشغلين بها، الناس دايرين خدمتهم. راه بدا التسجيل في اللوائح الانتخابيه، باش انكم تسجلوا في اللوائح الانتخابية راه بدا التسجيل، واخر اجل كاين في 31 في هذا الشهر. يعني سارعوا باش تسجلوا في اللوائح الانتخابية باش تقدروا انكم تصوتوا على الاعضاء اللي تبغوا انهم يكونوا في الحي ديالكم، في الدائرة ديالكم، ويشرفوا الدائرة ديالكم. من كتسجل كيولي عندك الحق انك تصوت، وكيولي عندك الحق من بعد الا تبغي تسجل باش تولي عضو باش انهم يصوتوا عليك. يعني استغلوا الفرصة وسيروا تسجلوا، راه كلشي ولا ساهل دابا. حنايا جيل ديال التكنولوجيا ورحنا في عصر ديال التكنولوجيا، يمكن لكم ام ال site ام الموقع انكم تسجلوا، كديروا النمرة ديال la carte وكديروا النسب ديالكم بالعربية وكتكونفيرميو واحد الرقم، غادي يوريكم الطريقة. اي حاجة ما عرفتوهاش تواصلوا معايا، نقدر نسجل لكم ايضا بالنسبة لولاد مدينتي. وبارطاجيو هذا الفيديو maximum، حقاش بزاف ديال الناس ما عارفينش هادشي. راه ماشي اي جي وصوت، راه خصك حتى تكون مسجل في اللوائح الانتخابية في ال site. يمكن لكم ديروا ال site، لقيتو شي مشكل تواصلوا معايا، ولا سيروا للبشويه وعطوهم النمرة ديال la carte الكنية ديالكم وغادي يسجلوكم، غادي يوريكم الطريقة. بارطاجيو ال maximum حقاش بزاف ديال الناس ما عارفينش هاد القضية. سيروا تسجلوا باش يمكن لكم تصوتوا، هذا راه حق ديالكم، حق مشروع، يمكن لكم تسجلوا اما تصوتوا اما ترشحوا باش انهم الناس يصوتوا عليكم. هذا راه حقكم الشباب، هذه هي الفرصة ديالنا. الناس اللي باغيين يحاربوا الفساد، الناس اللي باغيين يحاربوا البطالة والمفسدين، هذه هي الفرصة ديالكم. راه نتوما منشغلين بكره ما سايقين الدنيا اخبار. سيروا تسجلوا في اقرب وقت. كفى لاعبا دور الضحية، تقع عليا الضحية وكديه، وخاصنا راه اي واحد ساكن في اي مدينة راه عارف شنو هما الناس المزيانين والناس الخايبين، وعارف شنو خاص في مدينته. شحال درنا ديال الفيديوهات، دابا جا وقت التغيير، انكم تسجلوا في اللوائح الانتخابية وانكم تشجعوا الشباب والناس اللي باغيين يخدموا المدينة انهم يترشحوا باش يكونوا اعضاء ويخدموا هذه المدينة ويكون رئيس مزيان. وعلاش لا اللي باغي يترشح في البرلمان الى اخره. عندنا حياة واحدة غادي نعيشوها، عيشها بكرامة وطالب بالحقوق ديالك. الموت راه مكتوبة وكاينه في وقتها، لا للخوف، لا للتهميش، لا للفساد، لا للبطاله، محاربة الفساد. خوتي زيروا راسكم، هذه هي الفرصة ديالنا كاملين باش نهضوا بهاد الدولة، باش نهضوا بهاد المدينة، باش يكون المستقبل ديالنا افضل مما عليه. كلشي بين يدينا دابا اخوتي. شوف بارطاجيو هذا الفيديو، اي واحد ما عرفش يتواصل معايا انا نسجلو، ما عنديش مشكل. المهم تبارك الله عليكم، نتمنى الرسالة تكون وصلت لكم. اي معلومات اي استفسار تواصلوا معايا وانا غادي نوريكم كلشي اخوتي. عزاز وغاليين تبارك الله عليكم، وتحية الرجال. سارعوا في اقرب وقت باش تسجلوا في اللوائح الانتخابية، راه ما بقاش الوقت، اخر اجل ب 31 في هذا الشهر. يلا ادعس بنزين.